مرحبا هاي على اساس انا اليوم ما رح اعمل فلوج، ما رح اعمل فيديو جديد، بس لانه شفت انه العصفورة عندي ما عم تطلع ابدا من البيت تبعها، ابدا ما عم تطلع لبرا. فانا قلت انه ليش يعني ما معقول، فانا كتير حاولت فيها ما كانت تطلع. والذكر ذا ميل بيرد يعني هو كتير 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 واقف على باب القفص، على باب البيت، وما عم يطلع منه ابدا. فانا قلت شوفي بس في باب من ورا لهيدا البيت، انا قلت رح اكشف وشوف شو في. فاكتشفت شوي شوي وبيطلع انه احنا عنا بيضة جديدة. فعنا بيضة للعصفورة وجديدة، كتير متحمسة لشوف اذا رح تطلع هيدي البيضة، رح تفقس او لا، رح يكون عندهم ولاد او لا. فهيك هلا هيدا الخبر الجديد اللي هو انا كتير مبسوطة فيه. مرحبا، كيفكن؟ هلا طلعنا اليوم على السوق، لهيك انا حاطه الكمامه وما بقى فيني شيلها، يعني لاني حطيتها. فهلا طالعين مشوار على الكورنيش شوي، شويه بس يعني الجو رايق. شو اسمها كمان، رايحين نجيب اغراض لانه ما بقى فينا نطلع، يعني انه كل مره الواحد بيطلع لبرا بده يرجع يتحمم ويعمل كل شيء، ويعني وينظف وتعقيم وكهون وكذا. فيعني كثير محلو. لهيك هلا نحن رايحين نجيب اغراض طيبين، ما مش رح نجيب كاستر، كاستر، ورح نجيب بزر وحلو، شو اسمه، وسمون للاكل، هيك يعني. واغراض كمان للاطفال. وايه صحيح، جبنا اغراض للاطفال. هلا نحن راجعين من اغراض الاطفال. جبنا اغراض للاطفال لتعليم العربي، مش عم تشوفون على الفيديوهات، اللي هي اللي مثلا مثل الاحرف العربيه ولوح واشياء وكوردز للاطفال، يعني كروت للاطفال لتعليم العربي. فهيك انا رح فرجيكم شو جبت اشياء جديده. هيدي الاشياء الجديده هي لتعليم الاطفال، يعني الاولاد العربي. هلا ليش هيك؟ لانه يمكن انا اعمل، او على الاغلب انا اعمل قناه جديده اللي هي رح تكون قناه لتعليم الاطفال العربي، واكيد رح لكم عنها ورح لكم امتى رح تشوفوها لهيدي القناه الجديده. فاول شيء جبته هو مثلا مثل هيدا اللي مكتوب هون تعلم الحروف العربية، تعلم الحروف العربية مع الفواكه والخضروات، يعني مع ال vegetables and fruits. يعني انت بتشوف هون، انتو بتشوفوا هيك اشياء، هيدي كتير حلوة للأولاد. فأنا رح أعمل دروس عنها على قناتي الجديدة هيك. فأنا كتير حبيتهم بصراحة، وألوان وأشياء لذيذة كتير للأولاد. واكيد كمان جبت حروف الهجاء العربيه. الهجاء يعني the alphabet، حروف الهجاء العربيه، الف باء تاء ثاء اتسترا. فلهيك يعني كتير حلوين، كل حرف ومعه شيء جنبه، يعني مثلا مثل هون باء البطه، تاء تفاح تفاحه، وكمان على كل الاحرف. فلهيك كمان انا عجبني هيدا، كتير لذيذ للاولاد، خصوصي انه في الوان كتير. واحلى احلى احلى شيء انا حبيته هو البطاقات.
البطاقات هي كتير لذيذة وكتير مفيدة للولاد، لأنه مثلا مثل هيدا الحرف، حرف فيه جمل يعني اللي هو the camel، وهون ورا هيدا يعني بتلاقوا كيف نحن لازم نكتب حرف الجيم. كيف لازم نكتب حرف الجيم؟ هيدا حرف الجيم separately منفصل، هيدا بأول الكلمة، بنص الكلمة، وبآخر الكلمة. كيف بنكتبهم؟ هيدول كتير مهمين، يعني إذا كنتوا بالعالم العربي أو بأي مكان بالعالم أطفال، لازم حتى الكبار أحيانا لازم يجيبوا هيك أشياء، لأنه هي كتير مفيدة إلهم لحتى يعرفوا كيف بدهم يكتبوا وشو بدهم يعملوا. فهيدي هي الكاردز، كتير حبيتهم، كتير لذيذين. فهيدا اللي جبته كمان للأولاد، وكمان جبت ألعاب، يعني ألعاب كتيرة بصراحة ما رح فيني فرجيكم كل شيء، بس كمان جبت بولز، طابات مشان الألوان، يعني هي فيها ألوان كتير، ولحتى نعلمهم شو يعني هيدي الأشياء. كمان لازم دايما حتى إلكم، يعني لأنه بدي أعمل بالمستقبل القريب رح أعمل فيديوهات عن كيف بدنا نكتب الحروف العربية، كيف بدنا نكتبها مثل الكمبيوتر، وكيف بدنا نكتبها مثلي أنا. يعني مثلا أنا كيف بدنا نكتبها بالخط العربي، أي خط، أو ممكن مثلا خطوط معينة كيف رح نكتبها. لهيك أنا جبت هيدا لحتى نشوف بفيديوهات جديدة كيف رح نكتب بالعربي. فهو هيدا لوح، بنسميه لوح، هذا وايت بورد، لوح أبيض، وهيدا الحروف اللي عليها مغناطيس، فإنه مثل هيدا الحرف، فإنه كتير لذيذة وظريفة. فلهيك لازم يكون عندي لوح. فأنا عندي اللوح حتى لتعليم الإنجليزي للعرب، فلهيك لازم يكون عندي لوح مشان تعليمكم على الفيديوهات اللي جاية. هلا كمان اكيد يعني ما فيني انا اجيب لوح بلا ما اجيب اقلام اللوح، فانا جبت لونين اللي هو الاخضر والاسود، لانه عندي الوان تانية، فجبت الاخضر والاسود، وجبت كمان كتير اقلام اقلام لاني انا بحاجتها. ومثل ما قلت لكم جبت اشياء ظريفة لطيفة، يعني هدي مساحة لوح، المساحة. فجبت كمان اشياء مثل ما قلت لكم هي العاب كتير كتيره للاطفال، لانه رح تكون القناه اللي بالمستقبل البعيد انه عن الاطفال وللاطفال، كيف رح نعلمهم بالعربي. مو بس كرتون، يعني كيف انا رح اعلمهم بالعربي، رح اكون انا موجوده اكيد. فلنشوف شو رح يصير معنا بهيدي القناه. هي رح تطول شوي لانه للاطفال بدها شغل اكثر من الكبار. فهيدا اللي جبته انا، كتير حلوين، كتير لذيذين وكتير ظراف، فأنا حبيتهم كتير، وهيدا أنا اللي أكيد لازم نعمل شوية شغل آخر شي. فهيدا كان يومي، نشوفكن بالفيديوهات اللي جاية. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، ما تنسوا تعملوا مشاركة شير، وما تنسوا تعملوا لايك.